لك شو؟ شوفي شوفي. شو؟ شو؟ شو هالحركات هي؟ عم تعملي هيك حركات قدام كل الناس؟ لو كنا لحالنا كنت رديت عليك. كيف؟ قصدي حاولت طنشك، ليش هيك عم تساوي؟ حركات شو هاي؟ عن شو عم تحكي انت؟ عملتي لي هيك. لا أبي، الموضوع مو مثل ما انك مفكر. كنت عم اقول لك ظبط ثيابك، زرارك مفكوكين. ايه واذا؟ شو؟ زرار الجاكيت اللي مفكوكين، شو المشكلة فيهم؟ قولي. ايه ليش أنا عم بحكي إذا مو فارقة معك؟ لا تنسي إنه اليوم عيد وأنا جاية بثياب جديدة، بدي أتباهى فيهم. ومشان تتباهى بثيابك بتطلع بهالمنظر؟ أنت ما عندك أي فكرة كيف كانت هديك المرة عم تطلع فيك. عن جد؟ منيح. إيه ما في داعي تفرح وتصدق حالك كل هالقد. سكر هالزرار. مو جاي عبالي. مو على كيفك. منيح هيك. هي بعدي عني. شو؟ شو عم تعملي؟ لا تقربي مني هيك. شو عم تحكي أبي؟ بعرف انك عم تعملي هالشي لانه عندك نية. عفواً، هلا انا عم بعمل هيك لنية؟ ايه؟ الحق علي اني اجيت. اوعك تلحقني ها. لك شبك، ما في غير باب واحد. ليكو. طيب اطلع بس لا تحكي معي. أنا ميت لأحكي معك. شو؟ قصدي أنا رح موت على ما أحكي مع هديك البنت. براغيا، براغيا، استني، وقفي وقفي وقفي، اسمعي. براغيا؟ تفضلي، بده إياكي. عم دور عليك، ما عاد لقيتك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة.